عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بفيديو جديد. بهذا الفيديو راح أعلمكم طريقة أو ببرنامج تحصل على باسوردات الواي فاي حولك، طبعا عن طريق برنامج WiFi Map. طبعا هذا الموقع مالتهم متوفر برنامج على App Store وايضا على Google Play Android. بعد ما نحمله نروح على التطبيق. طبعا بعد ما نحمل البرنامج نفتحه، بعدها راح تطلع لنا هاي الواي فاي او الراوترات الموجودة حولنا. نقدر نضغط على اي وحدة، مثلا هاي فلافل. طبعا يبعد 700 متر عني، وهذا ال password مالت الراوتر. مثلا هذا الواي فاي يبعد 500 متر، وهذا ال password مالته موجود لي جوا، تقدر تكلك عليه. هذه نهاية الفيديو، اتمنى ما تنسون تسوون like وتشترك بقناتي اذا كنت ما مشترك، وراح احط لكم رابط تحميل البرنامج بالوصف. شكرا جزيلا لكم، لا تنسون ال like والاشتراك.